Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم زينتي معكم درس جديد من دروس تعلم اللغه الفرنسيه. الا كنتي انت ولاتي اول مره تشوف القناه ديالي تكون مرحبا بكم في القناه ديال مزنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش ابونا تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي توصلوني منكم. ديرنييرمون مابقيتش نلوح بزاف ديال الفيديو، كنت شويه مريض عيان. هادشي علاش ما كانش عندي الوقت، كنت حسيت براسي شويه ارتحيت. عادي دابا ان شاء الله نرجعوا نفس الروتين ونفس الخدمه اللي كنا تنخدموا، فيديو كل نهار ان شاء الله باش تستافدوا او ماكسيموم. فوالا كاين واحد الفورماسيون غادي تبدا ان شاء الله في هذا الشهر ديال فيفري، فورماسيون بور لي ديبيتون، فيها 3 موا، فيها 3 موا تيكونوا جوج حصات في السيمانه، كل حصه فيها ساعه ونص ساعه ونص. الا كنتي مهتم انت ولا انت باش تدخلوا ليها مرحبا بكم. الثمن هو 100 درهم، 100 درهم في الشهر. يمكن تواصلوا معايا في هذا الرقم هذا 0645 05 21 33 06 45 05 21 33. كيف قلت لكم هذه دوره تدريبيه ولا دوره تكوينيه ان شاء الله في تعلم اللغه الفرنسيه بالنسبه للمستوى المبتدئ. غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله الدرس ديال اليوم. درس اليوم ان شاء الله درس مهم بزاف، حيت غادي يخولكم ان شاء الله انكم تعلموا تقولوا دي فراز، تكتبوا دي فراز بواحد لا فاصون اللي هي سهله كما جرت العاده. الوغ باش نعرفوا واحد القضيه، في لا لونغ فرونسيز كاينين دي فيرب اللي تنستعملوهم بزاف، كاين اللي شويه كاين اللي شويه ياك. باغمي لي فيرب اللي تنستعملو بزاف كاينين جوج بعدا اللي هما اللي تنسميهم لي زوكسيليير، الافعال المساعده اللي هو اتر افوار. مزيان هادو كنا ديجا درنا فيديو عليهم وشرحتهم لكم بالتفاصيل. دابا كاين واحد الفعل اخر تيستعمل بزاف وعنده جوج ديال الاستعمالات اللي هو سميتو لو فيرب الي. لو فيرب الي زعما ذهب، فعل ذهب، فهمتوا ولا يذهب. الوغ هاد الفعل هذا عنده جوج الاستعمالات، خصك تضبط جوج الاستعمالات ديالو باش تبقى تستعملو، حيت مهم تستعملو لواحد الدرجه لا تستوى. تسمعوه ضروري تسمعوه فاش تكون شي كونفرساسيون، ضروري تقرا فاش تكون تقرا شي حاجه، وضروري خصك تبدا تتعلم واش تبدا تقول به وتكتب به. الوغ سي مي انك تضبطو. الوغ كيف قلنا عندنا لو فيرب الي، لو فيرب الي. هاد لو فيرب الي غادي نشوفوا ان شاء الله الاستعمالات ديالو، غادي نشوفوا كيلكو زيكزامبل وكيفاش نديرو نستعملوهم تو سامبلومون. يعني جبد اجنده، جبد دفتر، جبد شي حاجه، قيد معايا لي زانفورماسيون حيت غادي يفيدوك ان شاء الله او نيفو دابونتيساج ديال لونغ فرونسي. غادي نحاول نقسم هاد السبوره هنايا باش ندير لكم الاستعمالات ديالو. كيف قلنا كاينين جوج الاستعمالات رئيسيين. الاستعمال الاول هو تنستعملوه كفعل ذهب. كفعل شنو؟ ذهب، ذهبت، يذهب، كنت ساذهب. المهم عطا الله الاستعمالات على حسب الزمن المناسب. نديرو الصرف ديالو. لو فيرب الي نديرو غير في البريزون، تنقولو جو في، tu vas, il ولا elle va, nous allons, vous allez, ils vont ولا elles vont. عقلوا راسكم السر، فهمتوا؟ وهنا المؤنث، فهمتوا؟ الوغ هادو الاستعمالات ديال لو فيرب الي، هادو هو لا كونجيغاسيون ديال لو فيرب الي في البريزون. جو في انا ذاهب، tu vas انت ذاهب، il va ولا elle va هو ذاهب ولا هي ذاهبه، nous allons نحن ذاهبون، vous allez انتم ذاهبون، ils vont ولا elles vont هم ولا هن ذاهبون. اتفقنا؟ الوغ هذا هو لا كونجيغاسيون ديال لو فيرب الي فاش في البريزون بواحد لا فاصون اللي هي ساهله مزيان. هذا خصك تحفظو بطبيعه الحال. دابا غادي نشوفوا الاستعمالات ديال لو فيرب الي. لو فيرب الي الاستعمال الاول كفعل ذهب. عقل ديما تيجي وراه مكان. شنو تيجي وراه؟ تيجي وراه مكان. خصك تعقل على هذه، ديما غادي يجي وراه واحد المكان، حيت هو ذهب. فين غادي يذهب؟ غادي يذهب لواحد المكان، ولكن قبل ما يجي المكان ضروري غادي تجي واحد البريبوزيسيون. غادي يجي شنو؟ بريبوزيسيون اللي هي حرف جر. ضروري غادي تجيك اون بريبوزيسيون. اتفقنا؟ يعني ضروري غادي يجيني حرف جر. باغ اكزومبل هنايا حرف جر، باغ اكزومبل جو في حرف جر اللي هو ا. مثلا جو في ا لا ميزون. شتو؟ جو في à la maison. اتفقنا؟ حنا تنعرفوا واحد القاعده تيقول لك الا كان عندك ا بلس لو ايت ايكال ا او. اتفقنا عليها هذه، كنا ديجا درناها، درت لكم في الدرس ديال لي زارتيكل، فاش شرحتكم لي زارتيكل بارتيتيف كونتراكتي وشرحتكم كاع لي زارتيكل، وريتكم هذه اللعيبه هذه ا بلس لو. فاش تكون ا بلس لا تتبقى ا لا، فهمتوا؟ الوغ ا بلس لو شنو تتولي او. غنقول لك tu vas au cinéma، حيت cinéma تنقول له لو سينما، tu vas au cinéma. اتفقنا؟ il va chez هي عند، فهمتوا؟ il va chez le coiffeur.
ذهب ولا ذهبت عند الحلاق، ولا فهمتونا فهمتوش اتفقنا. عاوتاني نو زالون مثلا لا بيبليوتيك. فوالا بيبليوتيك. Nous allons à la bibliothèque. اتفقنا. عاوتاني هنا vous allez à la mosquée. à la mosquée. Ils vont au parc. هم ذاهبون ولا هن ذاهبون au parc. بارك هو حديقة. اتفقنا. عقل معايا دابا خاصك تفهم الاستعمال الاول ديالو تنستعرفوه كفعل ديال الذهاب. Je vais à la maison, tu vas au cinéma, il va ou elle va chez le coiffeur, nous allons à la bibliothèque, vous allez à la mosquée. bibliothèque هي المكتبة. mosquée هو جامع. ils vont ولا elles vont au parc. parc هو حديقة. اتفقنا. هذا هو شنو هو الاستعمال الاول تنصرفوه عادي كفعل ذهب. كاين واحد الاستعمال الثاني، الاستعمال الثاني ديال لو فيرب الي مهم جدا جدا جدا. عقل شتي جدا شحال المرات؟ 3 المرات. هنا تنستعملوا لو فيرب الي بحال اللي بغينا نهضروا على شي حاجه في الفيتور بروش، على المستقبل القريب تنخدم لو فيرب الي. اتفقنا. ولكن كي تنديرو ركز معايا، مثلا غادي نقول لك ساكل. ساكل واش انا كليت؟ نو باقي ما كليتش، يلا غادي ناكل. اتفقنا. يلا غادي ناكل. يعني هنا بلا ما نقول لك جو مونجوغي، بلا ما نشد هذاك لو فيرب مونجي ونصرفو في الفيتور، نقدر نديرها بلو فيرب الي. الا كنت ما عارفش انا لا كونجيغيزون ديال هذاك لو فيرب بالضبط، غادي ندخل غير لو فيرب الي وغادي نخرج من الباب واسع، حيت لو فيرب الثاني تيبقى في الانفينيتيف ما تيتصرفش. ها انت كيفاش؟ ركز معايا. مثلا كنقول لك جو في، نمسح هادي وندير هادي بالهموم. جو في manger. شوف معايا. je vais manger. شنو تعني je vais manger؟ je vais manger سآكل. سآكل. je vais manger سآكل. وإلا لاحظنا هنا لو فيرب اللي جبناه وراه اللي داير عليه الفيلم تيبقى في الانفينيتيف ما تيتصرفش. علاش؟ حيت هذا فاش صرفت انا هذا لو فيرب الي هنا ما صرفش لو فيرب الي سأذهب انا سأذهب آكل، لا هنا نيت سآكل زعما غادي ناكل. صرفت ولا لي المعنى ديال لو فيرب الي هنايا يعني تيهضر على الفيتور بروش ديال هذا لو فيرب هذا. اتفقنا. ديال المستقبل القريب ديال هذا لو فيرب اللي تيجي وراه اللي هو مثلا هنا لو فيرب مونجي. نديرو اكزومبل اخر. باغ اكزومبل tu vas مثلا tu vas مثلا voyager. tu vas voyager. ستسافر. فهمتوا؟ بلا ما نقول لك جو فواياجوغي. مثلا هنا هذه الجمله هذه اللي بغيت نديرها انا بالطريقه ديال لو فيرب مونجي اللي هو نصرفو نقول لك جو مونجوغي. اتفقنا. وهنا غادي نقول لك tu voyageras. ولكن انا الا ما كنتش حافظ انا لا كونجيغيزون مثلا ديال لو فيرب مثلا فاش في سميتو في الفيتور كي غادي ندير؟ غادي نخرج راسي بهذا لو فيرب الي حيت انا ديجا حفظته هنا تنزيدو وتنزيد حدا غير لو فيرب اللي باغي انا داير عليه الفيلم. شفتوا؟ تنتمنى انا فكره تكون باتكم. هادو من بين الحيل الزوينه في اللغه الفرنسيه. هاد الاستعمالات هاد لو فيرب الي عنده هاد الحيله تيعطيني لا بوسيبيليتي انني نهضر على الفيتور بروش بواحد لا ميثود اللي هي سامبل بلا ما نكون حافظ لا كونجيغيزون ديال هذاك لو فيرب. فاش يكون في اي مجموعه كيف ما بغات تكون تنحطو في لانفينيتيف وتنخرج من الباب واسع. هادو حيل زوينين تيخولوا لي انني نقول دي فراز، نكتب دي فراز صحاح à 100%. نزيدو une autre phrase. Par exemple, nous allons مثلا nous allons par exemple chanter. nous allons chanter. شنو تعني nous allons chanter؟ هذه اللي بغيت نكتبها غادي نقول nous chanterons. شتو اللي بغيت انا نصرفها مثلا في نو شونتورون، ولكن ما كنتش انا حافظ غادي نقول لك نو زالون شونتي. نو زالون شونتي شنو تعني؟ تعني غادي نغنيو. اتفقنا. الوغ هادو هما جوج ديال الاستعمالات ديال لو فيرب الي. الاستعمال الاول هو استعمال عادي تنستعملوه كفعل ذهب. الاستعمال الثاني هو تنخدموه كفيتور بروش كمستقبل قريب وتنحطوا حداه لو فيرب الثاني في لافينيتيف
تنخرجوا من الباب واسع وتنقولوا دي فراز اللي هما كوريكت 100%. تنتمنى الفكره تكون باتكم. حاولوا تقيدوا هاد الحوايج هادو، حاولوا ديروهم. غادي نعطيكم كيلكو فراز وانتم حاولوا تكتبوهم لي في لي كومونتير. فهمتوا؟ هذا اكزرسيس حاولوا تخليوه لي في لي كومونتير. مثلا غادي نعطيكم جمله باغ اكزومبل، غادي نقول لك ساغادر، غتكتبها لي ساغادر. بطبيعه الحال غادي تخدم لي هذا الجزء هذا. فهمتوا؟ ساغادر. مثلا اللي بغيتي عاوتاني جمله اخرى، هي باغ اكزومبل، هي مثلا هي ستتكلم، هي ستتكلم. اتفقنا؟ عاوتاني ديروا لي هنا اون فراز. مثلا غادي نعطيكم جمله، مثلا هو ذاهب ولا هم ذاهبون الى المسرح. هم ذاهبون الى المسرح. المسرح هو تياتر. الوغ هم ذاهبون الى المسرح. هادو 3 فراز تكتبوهم لي في لي كومونتير باش تشوفوا راسكم نيت واش فهمتوا ولا ما فهمتوش حاجه. كان معكم مازنيتي الامل. نلقاكم في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.